3 2 1. بس بسم الله. زغرته يا اخوان، يا حتى زغرتي والنبي يا نسوان. الله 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 الله، ايوه زغرته كده، زغرت يا عم. واحد بسرعه كده انت فاجر. خلي بالك انت بتحترف الاكل. انا 1 2 3. بس يلا. انت بتضحك عليه. 3 2 1 برضه احمد. بس يلا. احمد انت يقول لي ده لسه في واحد يا جدع. 3 2 1 3 2 1. تصرف مش كلاس ابدا لما اكون قاعده في ريستورنت مع ناس كتير وبناكل من اطباق شيرنج ان انا ابتدي اقطع العيش وابتدي اغمس 3 2 1. وفرحان قوي. الحظ اللي احنا فيه ده، الحظ اللي احنا فيه ده، حوش يا رب. اشرب ميه يا اسطى. سقف فوق لازق. الواد ده بيريح قوي. ده قوي. 3 2 1. انا مش احمد. اعمل ايه دلوقتي؟ ما عادش وقت. تعمل ايه يالا؟ سي. يا جدع بتجيلك فرص غريبه. عايز اكون كاتوه بس ببق لحمه. هيجيلك لخبطتك. 3 2 1. ما عادش ورانا. بقى براحتك وادري بيكش من اندرسون، وادي هنا قفش ووز ريبو بتاعته جامده قوي. ديري بيكش جامد دلعني. ده كان جاتوه. ده جال حته. ده انت قام كوتين. هو كده 3 2 1. اللي على وشك ده اللي انت عايشتني فيه سنين. عيشه. انت عارف انت الدخلات دي. اه والله. حمدي. ما رفعناش امبارح، هنرفع النهارده ان شاء الله. في انتاج والله. ولا في حاجه غريبه بتحصل لك. ايه؟ حاولش ده مخليني عايز اعرف ايه. كل يا ابني داخل على جواز محتاج تربى عظمه. 3 2 1. اسمه ايه حاجه اسمها لحمه في ايه؟ ده كله دهن يا ابني. فاهم عشان كده عايز وحش قوي. والله انت بتكلم. بتكسفني يا طب في اطرى من اللي معاك. طب امسك بس. نقطه مستناها تخش معانا ساعات. الأوضة ما بتاكلش معاهم. 3 2 1. ايه يا عم؟ ايه حواوشي مش خلصوا؟ لا والله الاول. اتفضل حضرتك. لا والله ما صح. سيادتك الاول. 3 2 1. عليك واحد حلو عشان حمدي. ها ما تفتحش السلطه. تعمل ايه؟ تعالوا تعمل ايه بقى؟ سيب. حواوشي. حواوش. ولا شايف ابوي لازق في بعض. الصلاة ده احسن من الحواوشي. شايف ابوي لازق في بعض. تصاوم. ده يا جدع كله ده. ولا في عظمه هنا ولا ايه؟ عظم الكلب. والنبي بابا ما نخلص دول اطلب لنا 2 كيلو تاني. عينيا. 3 2 1. احمد هو احنا جايين النهارده عشان اكل. مساء الخير. صب يا ابني صب. شكله اخر فنجان قهوه هشربه في حياتي. بقول لك دول ما بتاكلش بعض. 3 1. 3 1. والله انتوا مفتريين بتلبسوني. شربتها يا كروديا. بيشتغلوني اصلا مش عايزين ياكلوا حواوشي بيلبسوني انا. شويه كده.